سلام طعنا هبلي كبراتن فتواتن تخاتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمودنا زعل زحرنا يوم حاصرتن وانا نزلنا زيناتات حزنا لكم مسئلة لنا نسنا مكتالكم نعدم فلما هاك عندنا تفاتمنا بكم كنقبل ኣብ ጽምዶ ዝተፈጠረ ሓድሽ ነገር መስመር ዘላንበሳን ሰንዓፈን ተዓጽዩ ዝብል ዝዝርግሕ ዘሎ ሓበሬታ ዝምልከትን ሕዚ ዝበጽሐና ሓበሬታ ብሰፊሑ ናባኹም ከነቕርብ ኢና ካብ ትግራይ ዝተሰምዑ ክልተ ተስፋ ዝህቡ ናይ ልምዓት ምንቅስቓስ ሓዊሶም ኣብ ኢራን ዝቐጸለ ከቢድ ህዝባዊ ተቃውሞ ዘስዕቦ ዘሎ ውፅእ ሲዕቡ ኣብዚ ብተወሳኺ መንግስቲ ኢራን ኣብቲ ሰልፊ ዝሳተፉ ዘሎ ኣካላት ብሞት ከም ዝቐጽዕ ዘፈራርሐሉ መግለጽ ዝምልከት ዝርዝር ሓበሬታ ክነስምዐኩም ኢና ላይክ كومنت شير سبسكرايب داغوركم مسكع فصام مدلونا حابيركم نخصون بتحتنا نعدم أبري موترز تبخالة تكال مجد من ممتن مخاين بمسارة طلب عماويله زمتن عصر سلسته بإلكتريك سرحة مخاين نسال ساقزي سنسرع تركب الصاليتو لومي كلتا تري كلتا شن عصر شمونتن عام تمرت بها قطع راقز أبك تمام قلها أب زيت خايدة سال سايزور سنسرع تركب ملكتن زحلفا كايدي تسرح أبري بيزنس جروب سخونة ويزوره أبرها تعيله اتتكال أبوش تعدي زقات عطمان كاب وصاي بقطع زئتونا زمنوت مخاينن ناي كونستراكشن مسارحتات ناب عماويل أب زقلطف وانا النقربة لإيكونومياوي عبد تግራይ ክህልዎ ዝኽእል ዓብይ ግደ ተገንዚቦም እናሰርሐ ምዃኑ ብምግላጽ ብፍላይ ካብ ወጻኢ ኣብ ምምጻእ ዘሎ ከይዲ ከቢድ ፈተናታት እንተኾነውን ኩሎም ፈተናታት ተጻዊሩ ንሳልሳይ ግዜ ብመሰረት ጠለብ ዓማዊሉ 13 ዘመናት ብኤሌክትሪክ ስርሓ መኻይን ከም ዝርከበ ኣረጋጊጻላ ኣብቲ ስነ ስርዓት ርክብ ዝተረኸቡ ሓላፊ ቢሮ መጓዓዝያ ትግራይ ኣይተታደለ መንግስቱም ከም ኣብሪ ሞተርስ ዝኣመሰሉ ኣብ ከምዚ ዓይነት ኢንቨስትመንት ዝተዋፈሩ ተጋሩ ኣብ ሕውየት ትግራይ ዘበርክትዎ ዘለው ልዑል ግደ ብምምስካን ቢሮክራሲያዊ ዕንቅፋታት ተጻዊሮም ዝጀመርዎ ምንቅስቓሳት ጠናኺሮም كقصلولو بمجنزاب بقصال دما بيروم أرلاي دقف كم تكبر قالات يملون أوري بيزنس جروب أب جوبتي وانا بصحفته أب كتماتات مقالنا دي سامان دما 4 جنفر بصحفت كفيتو النصر حكم زركبن بفلاي من أسين يسرح عدل تتكمت بزقبرو ملكعو قالوا تلقحن عقارن بمخاب النصر حكم زركب أفتس نسرعة رخكب تقاليسو يوم ማሕበረሰብ ንግዲ ትግራይ ሕጋዊ ፍቃድ ንግዱ ብዘይ ቅጽዓት ዝሕድሰሉ ግዜ ገደብ ተናዊሑ ኤጀንሲ ንግድን ሰደደን ትግራይ ኣብ ምንዋሕ ፍቃድ ንግዲ ንማሕበረሰብ ንግዲ ትግራይ ኣመልኪቱ ንጋዜጠኛታት መብርሂ ሂቡ ኤጀንሲ ንግድን ሰደደን ትግራይ ኣብ መላእ ትግራይ ንዝርከቡ ሕጋውያን ነጋዶም ካብ ሓምለ 1 2017 ዓ.ም ጀሚሩ ክሳዕ 30 ታሕሳስ 2018 ዓ.ም ንግዲ ፍቃድ እናሐደሱ ምምጾም ዳይሬክተር ንግድን መዝገባን ፍቃድ ኣይተዓወት ኣረጋይ ገሊጹሎም ድሕሪ 30 ታሕሳስ 2018 ዓ.ም ዝሕድስ ነጋዳይ ብመሰረት ኣዋጅ 980 መምርሒ መሰረት እናተቐጽዐ ክሕድስ ይግበር ምንባርውን ኣዘኻኺሮም ኣለዎም ብሰፊሕ ወፍሪ ምትእኻብ እቶት ግዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ መሰረት ኣብ ትግራይ ካብ ዘሎ ልዕሊ 181 ሺህ ሕጋዊ ፍቃድ ንግዲ ዘለዎም ነጋዶም 81 ሚእታዊ ነጋዶ ጥራሕ ፍቃዶም ከም ዝሕደሱ እቶም ዳይሬክተሬት ኣፍሊጦም ኣለዎም ካብ ፌደራል ክሳዕ ወረዳታትን ከተማታትን ትግራይ ንልዕሊ 2 ሰሙን بزقاتمه مقراص نيتورك مينستر نقدن قطبان متأثر فيدرال بزقبرو ممحياش السرارحم ركبن متأثرن تقاريصو بمصنحم نقاداي قبر خفيلو بغزيو مصيو فقاد نقدو بزي محداسم محبرسب النقد تقراي فقاد نقدو زحدسلو غزا غداب كنواحن مينستر نقد قطبان متأثر فيدرال كم زحاتته غليصلوم بزما مسارات دما مينستر نقد قطبان متأثرن فيدرال فقاد نقدوم زحدسو نقادو كاب ጥር 1 እስከ 15 ጥሪ 2018 ዓመተ ምህረት ባቆጻጽራ ገዘ ብዘይ ምንም ቅጽዓት ክሕድሱም ዕድል ንኽወሃቦም ከም ዝተፈቀደ ኣፍሊጡሎም ድሕሪ 15 ጥሪ 2018 ዓመተ ምህረት ባቆጻጽራ ገዘ ዝመጽእ ነጋዳይ ግን ብስሩዕ መምርሒ ኣዋጅ 980 መሰረት ተቐጽዑ ፍቃድ ንግዱ ክሕድስ ከም ዝግበር ብምፍላጥ ታሪፉ ዘሎ 19 ሚእታዊ ዝሕደሰ ነጋዳይ ቅድመ ምድላውነት ወዲኡ ኣብ ቀረቡ ኣብ ዝርከበ ቤት ዕዮ ከይዲ ፍቃድ ንግዲ ክሕድስ ኣተሓሳሲቡሎም ዘመልከቶም ክኢላታትን ማሕወር ንግዲ ኣብተን ዝተዋሃበ 15 መዓልታት ቀዳም ሰንበተን ኣትዮም ግልጋሎት ክህቡ ምርዳእ ከም ዝተገበረ ብምሕባር ነዚ መሰረት ገይሮም ብተኣማንነት ከገልግሉ ተላብዮም ኣለዉ ይብል ፍልፍል ሓበሬታና ድምፂ ወያነ ትግራይ
بخوينات زتحاسي إيكونومي تجرين من نقاقح كاب 25 اسكا 28 طري كل تشحن 18 عام تمرت مريت إكسبو كم زسالت كوميشن إنفستمنت تجري أفليتو تجري إنفستمنت إكسبو كل تشحن 26 بزبل مري حساب عاب ورحة الرز السالت مريت إكسبو كم زكاير زحبرة كوميشن تمس جزيا من محدار تجري بمتحفار زسالت إكسبو بركز بولو مدلوات كم زتجبر اللوزجلس وكوميشنر كوميشن إنفستمنت تجري دانيال مكوننا أبت زسالت إكسبو كاب فيدرال أبيت عيو أمرار حكابين جزيا من محدار تجري كانتباه زتفرالي كاتماتاتن حالفت زوباتاتن كساتفو تثبيت كم زجبر تقيسهم اللهم أب إنفستمنت تجري زلو محنوقاتن مفتحين مقمات زعلمه بانال ميت كم زكايدون بإكزيبيشن كالوت مدلوات تسنيو كم زكبر بمحبار أب زيت مرس بوتاتون عدد كم زسالت قليسهم اللهم سبهافت تجري خونو كوبانياتات مت أفت إكزيبيشن كساتفو صاوعد كم زقرب ما زبصحنا حبريتا ملاختم أنصار صمدوشن طوغتي روزق على زلو ناي إثيوبيا ميديا زخونه زخابشا أمنغو إيرتران تجرين حدش وطرنا جيسو زبله لوم عنتي كاب حق زرحقه حاسس زخونه حبريتا كسراچو ترايلوم بفلاي أمنغو جنرالات تجرين إيرتران تفاتيرو بزبلو كبيد وطر مخنيات مسمر زالان بسان سنعافنه تعاطيو كمزو على كتقس ترايلوم اتي مربب حبريتا بزرغحو حبريتا لعلي 120 مليون دولار وصا زلو ورقه تجري اب إيرترا طفيو بزبل حبريتا مخنيات أمنغو جنرالات تجرين إيرتران كبيد زتاب حاله وطر معصالو زتقس اتي مربب حبريتا بز مخنيات منقدي سنعافن زالان بسان تعاطيو كبل تقيسلو ابز غداي ميديانا بزغبرو مصري تتعاطيو زتاب حاله مسمر كم وترو مو كوينو نقداو متأثر تجارون إيرتران تنكيرون مسمارو خفت خوينو كم زلو فلفلاتنا جل أخونا حبريتا ملاختم أزيز حابشا زيتا بحال مربب حبريتا أبي إثيوبيا هزل على تسمعنات كم زلو زفلت انتخون أباك أربا أنصار تجرايكم إلوون أنصار صمرم ترقاقامي كاب حق زرحقو بعرا ولد زعينة حبريتا عند السراج ويركبكم كم زعينته كاب حق زرحقو حبريتا أبي ركب حزبتا تجراين إيرتران زراقو خوينو كيما صدما لعلت انقاقك قبرلو كم زقبا استقالت انتخون اتنايلو معنتي زحابشا زرقحو حبريتا دما كلتا علامة زحازل مخوانو تقليصلو جنرالات تجراي معدنات تجراي انداقو حلو يشتلو نزبل حبريتا نمسرچاو كابو حليفوون آب صمدو طرطار نمفتار زعلم مخوانو تطقيسلو يخون مبر ازوم كلتا حدقኛ حبريتاتات وصيتاو كيخونو فشلوم يبلو كاب زلام بسازل اخولنا حبريتا فلفلاتنا أب إيران زكاير زلو كبيد حزباو تقاومو حزوون كالرقاقا زي خالة تتنخيرو زقصالو قدا خوينا بزركبلو وان عقاب حق إيران محمد موفاهيد أب زوصو حدش مجلس الزرارابي رئيتو هيبولو أب تقاومو تاتزساتف زلو زخواني خون سابه كمسألة أملاخ قوصر مخانو أتنكيكم ازدما نايموت فردي كم زو حابو تقيسولو اتب منغستاو تلفزيون إيران زيتو حاب مجلس اتو مهنا عمس تزحقزو سابات كي ترفو اتخصي كم زقط مهم أرجعيسهم اللهم أخبر تحقي بتنقاقه بزي وعلى الحدر كسي بمقربه مستومنا حجر بمطلم زي وحسنة بمفطرن قبل علقة حجر بعدو عبللا زيداليو ما بقى سفردن وساني مقطم كدال ولا ودحر مبال مسرح بزي محرت بزي رهي ويقع بچكانه كايد اللو كولو اب مجلسهم تقيسهم اللوم